عليكم، كيف حالكم شباب؟ رجعنا فيديو جديد. اليوم حلعب لعبة قديمة شوي، تعالوا نرجع الماضي من جديد. اليوم حلعب لعبة قديمة كنتوا تعرفون من زمان، قبل 10 سنين حاليا. اسم اللعبة هذه Subway Surfers. هي القصة هذه ولد يطارد هو رجال شرطة عشان انت راسم على القطار والاشياء الثانية. خلونا نبدا لعبة. بسم الله، بسم الله. قبل ما نبدا لا تنسى لايك واشتراك في قناة في يوصلكم كل جديد. خلونا نبدا. بسم الله على بركة. Okay، بسم الله على بركة الله. يلا نجمع كوينزات. هذه easy. Yeah، okay، ودي هنا. يا سلام. Okay، okay، اول ما اجيبه. Okay، حذاء القفز العالي. كويس، جبت حذاء القفز العالي. What، جبت. Okay، الحمد لله، الحمد لله، بكى بساقط. Okay، كويس، حرف E. Crew، تكملة لكلمة crew، او معناها طاقم، من طاقم، واحد من الطاقم، طاقم قصدي. يا سلام، ودينا. يا سلام، قطع هنا. يا سلام، ايوه، لا كذا جبت العيد. Okay، قرب مني شوي، قرب مني شوي. يا سلام، قرب مني شوي بس، الحمد لله انه هرب. يا سلام، easy. Okay، كوينزات. يا سلام، ما شاء الله تبارك الله. انتبه لا تجيب العيد. Okay، طب حرف W. كملنا تغطية crew. يا سلام، يا سلام، الله على القفز. انتبه. Okay، في سيارة ماشية هنا. Okay، شالها، ما ادري. Checkpoint، extra stars يعني. Okay، لا كذا جبت العيد، كذا جبت العيد، كذا جبت العيد. Okay، صاروخ jetpack. يا سلام. Okay، يا سلام، جبت كوينزات كثير، جبت كوينزات كثير. Okay، 300 coins. راح جبت العيد والله من جد الكوينزات. يلا كمل لعب يا جماعة. تم إعادة النشر. يا سلام، jetpack، double jetpack. يا سلام، يا سلام على الطيارات وتجميع كوينزات. 355 coins. يا سلام، الله، يا سلام، عدي سريع سريع. لا لا، طيارة يكرم الطيارة يا شيخ. والله من جد الهروب الكبير يا جماعة. والله triple jetpack يا جماعة. تم تجميع كوينزات، جمع كوينزات. Okay، قربت 500 coins، قربت 500 coins يا جماعة. يا سلام على الجاي، الله على الجاية الأسطورية. الله، كم انقز من فوق السلة هذه. يا سلام على النقزة، انتبه. يا سلام على طول النقزة، ما شاء الله، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك. أوب. يا سلام، انت انتبهت. Okay، في صندوق تاني. يا سلام، صدمني بوجهي، صدمني بوجهي. Okay، طيب، تم نصبه يا جماعة. الله على لوحة التسجيل. Okay، double. يا سلام. Okay، كمل نقز. Okay، jump، jetpack. بو بو بو، انتبه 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 انتبه، لا تدعسني، لا تدعسني. يا سلام، ايوه، لفيته، ايوه. Okay، انتبه، قطع قرب. Okay، jetpack. يا سلام، جمع كوينزات. يا سلام، أسوأ، أفضل واحد في لعبة Subway Surfers، أفضل واحد Subway Surfers. Okay، تو انتبهت ان ال jetpack موجود. Okay، انتبهت النقزة. يا سلام، 714 coins، high score. يا سلام، ما شاء الله على المجموع هذا. Okay، جون زيادة. Okay، 775 coins، قربت من 700 coins يا جماعة. انا ما اقدر اسويه لانه اصلا. Okay، حذاء القفز العالي. اوبا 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 اوبا، الحمد لله. Okay، صقعني براسه بس. اخي وبالاخ Okay خلونا نثبت يا جماعة في مكان جديد. كويس، معايا سكيت بورد، لوح تزلج يا جماعة. Okay okay، jetpack ثاني. ال hover. Okay يا سلام على القفز. Okay وصلت، الحمد لله اني وصلت. يا سلام على القفزة. كويسات. انت بينجم الحين. الحمد لله بقى ما انتبهت في قطار. يا سلام الله على القفز. What the shit، في القطار. يلا كمل لعب يا جماعة. بعد الهروب الخرافي. يا سلام. Okay ما انتبهت انه في صخرة هنا. Okay jetpack، ولا ما لحقت jetpack، jetpack. Okay okay شخص، يا سلام. الله الله، والله بالحظ جابني jetpack. والله خيار شوي يقدر في شيء. Okay خلي ال okay اتقبل. ما انتبهت والله ما انتبهت. كويس 30 30. Okay كويس، نفتح المفاجأة العشوائية هذه. كويس جبتها. ومفاجأة عشوائية ثانية، 1000 coins. والله جبت 1000 coins يا جماعة. خلاص كم جاية. Okay okay ماشية بطيئة. الله الجاية السريعة. والله الهروب الكبير، عنوان الفيديو ده الهروب الكبير. والله العظيم. الجاية البطيئة هذه، الجاية البطيئة. Okay المغناطيس ينجذب كل الاشياء. تعالي اشيائي المحببة. يا سلام. Okay خلص القوة المغناطيسية. ايوه بس بس يا سلام. Okay حذاء القفز العالي. Okay اختفت قوة الحذاء يا جماعة. انتبه لا تنزل قطار. Okay انتبهت. Okay انتبهت انتبهت انه في قطار يجي. حذاء القفز العالي. Okay اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا like واشتراك في القناة، تفعيل زر التنبيه وكل جديد. كان معكم علاء في نيرفانا، مع السلامة.